صحيتي، الله يعطيك الصحة. وهراني. عنديش بزاف ملي جيت هنايا فيك تاوني. هايا. هاي اللي تخليها عليا، هذه هي اللي تبيعنا. خليك تشوفي. عجوز، اني حس رايحة تتخلط، نوض خير. oui جمع، اسمعني، surtout انت ما تزغوش منا، ça va؟ واه. ça va ça va، اقعد تقعد وليدي، لا ما تقعدش. ايه، انت ايش تخدم؟ انا؟ هذا ما يخدمش، هذا يسرق. الله يكشفك يا بنتي. يسرق الوقت، يسرق الانظار. bon، انا نروح نكمل l'enquête تاعي وواحد ما يزغوش منا، ça va؟ ما يزغدوش اللي نعسهم، ça va؟ او يروح السيد، حسابك معايا طويل، استنيت. نتكل عليك. يتكلم عليا. يو يو يو، يما وجدي la salle.